السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ والتلميذات، إذا مرحبا بكم في أول تمرين ديال الدرس ديال ثنائي القطب ار سي. الله يجازيكم بخير. دابا الطرح ولا كيحماض، حنا قربنا ان شاء الله الامتحان الوطني. غير تشوف راسك دخلتي للكهرباء، عرف راسك راه في الدوره كيساين في الامتحان الوطني، راه عليه كيساين. إذا نبدا بأول تمرين. شنو قالوا لنا في التمرين؟ غادي تلقاو لا سيري، غتلقاوها تحت لا ديسكريبسيون، هبطوا تيليشارجيوها هي الاولى وعاد تبع معايا. نبدا. إذا كنعتبروا الدارة ممثلة في شكل جانبي، هذه هي الدارة ديالي، نلقاو باللغة الفرنسية واللغة العربية بجوج بهم. إذا عندنا ان كوندونساتور اللي عنده السعة ديالو ان، عندنا السعة نتاعو سي كتساوي ليه 1 نانو فاراد. غنكتب لكم انا لي دوني هنايا باش نتوما تمشيو معايا دقة دقة. إذا قال لك سي كتساوي ليه 1 نانو فاراد، يعني الكوندونساتور السعة نتاعو كتساوي ليه 1 نانو فاراد. شنو اخر عطي ليا واحد لا ريزيستونس ديالنا، واحد الكونديكتور اوميك ار، لا ريزيستونس ديالو انكوني ما عارفينهاش مزيان، غير اللي عارفين بلي سميتو ار. اذا عندي دار ار سي وعندي ان جينيراتور ديالنا اللي هو او، لا طونسيون نتاعو هي 6 فولت، وعندنا واحد القاطع التيار، عندنا واحد الانتيربتور مزيان. غادي نشوف اول سؤال شنو طلبوا مني. اذا حنا عندنا بلي الكوندونساتور قايلين لي في التمرين بلي في تي كتساوي زيرو، يعني قبل ما نغلقوا الدار عندي الكوندونساتور ديالنا خاوي. اذا دابا حنايا اش غادي نديرو؟ غادي نشحنوه. اذا نشوفوا اول سؤال شنو كيقول لي. اذا السؤال كيقول لي لنحدد اشارات الشحنه كيو ا التي يحملها اللبوس ا وكيو بي التي يحملها اللبوس بي. الناس ديال البيو ديتيرميني لو سيني دو شارج دو لا شارج دو شاك ارماتور ا اي بي ديال الكوندونساتور. حنا كنعرفوا باللي في الدرس هاد جوج ارماتور، هاد اللبوس الاول واللبوس الثاني، هاد جوج زراوط هادو، واحد فيهم كيحمل ليا شحنه موجبه، واحد كيحمل ليا شحنه سالبه. كي غادي نعرفها؟ سهله، عندي جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى شنو هي؟ غادي نعتمد على لي زيليكترون، غادي نعتمد على لو سونس تاع لي زيليكترون. هذه اول طريقه. كيفاش زعما نعتمد على لو سونس تاع لي زيليكترون؟ يعني خاصني الا كنت نعتمد على هذه الطريقه خاصني نكون عارف لو سونس ديال لو كورون ديالنا. حنا هو لو كورون ديال النهائي كيدوز لي هاد الراسه، كنعرفوا بلي لي زيليكترون كيمشيو ليا في لو سونس اوبوزي ديالو، بمعنى ان لي زيليكترون كيجيو ليا من هنايا. هادو هما لي زيليكترون من هنا كيدخلوا. اذا من البديهي باش تقول لي بلي هاد اللبوس بي كيعمر ليا بدي شارج نيجاتيف، واللبوس ا كيعبر ليا بلوبوزي ديالو بلي شارج بوزيتيف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، الا بغيت مثلا ما نعتمدش على لي زيليكترون، بحال مثلا في تمرين شي مره ما كانش عاطيك مثلا بحال هاد الاهانه، غادي نجي نشوف انا الجينيراتور ديالنا، الارماتور اللي كيكون لي لو بول نيجاتيف نتاع الجينيراتور، كنعرف بلي راه كيحمل ليا لا شارج نيجاتيف، والاخر اللي كيكون لي لو بول بوزيتيف كنعرف بلي راه كيحمل ليا لا ان شارج بوزيتيف. اذا من البديهي باش تكون كيو ا بوزيتيف وكيو بي نيجاتيف مزيان. إذا غادي نكتبوا الأستاذ ديالنا، بما أن الإلكترونات تنتقل من أ إلى بي، يعني من لبوس أ للبوس بي، فإن لي زارماتور ديالنا غادي تكون واحد كيو بي اللي هو نيجاتيف وكيو أ اللي هو بوزيتيف. الناس ديال البيو بويسكو لو سونس دو ديبلاسمون دي زيليكترون دو أ فيغ بي. دونك إذا السؤال واضح. عافاك باش ندوزو لواحد الأسئلة اللي هما بساطين ولكن خصنا نضبطوهم، اللي كيشكلوا لنا مشكل. إذا السؤال كيقول لي لنحدد اشارات الشحنه كيو ا التي يحملها اللبوس ا وكيو بي التي يحملها اللبوس بي. الناس ديال البيو ديتيرميني لو سيني دو شارج دو لا شارج دو شاك ارماتور ا اي بي ديال الكوندونساتور. حنا كنعرفوا باللي في الدرس هاد جوج ارماتور، هاد اللبوس الاول واللبوس الثاني، هاد جوج زراوط هادو، واحد فيهم كيحمل ليا شحنه موجبه، واحد كيحمل ليا شحنه سالبه. كي غادي نعرفها؟ سهله، عندي جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى شنو هي؟ غادي نعتمد على لي زيليكترون، غادي نعتمد على لو سونس تاع لي زيليكترون. هذه اول طريقه. كيفاش زعما نعتمد على لو سونس تاع لي زيليكترون؟ يعني خاصني الا كنت نعتمد على هذه الطريقه خاصني نكون عارف لو سونس ديال لو كورون ديالنا. حنا هو لو كورون ديال النهائي كيدوز لي هاد الراسه، كنعرفوا بلي لي زيليكترون كيمشيو ليا في لو سونس اوبوزي ديالو، بمعنى ان لي زيليكترون كيجيو ليا من هنايا. هادو هما لي زيليكترون من هنا كيدخلوا. اذا من البديهي باش تقول لي بلي هاد اللبوس بي كيعمر ليا بدي شارج نيجاتيف، واللبوس ا كيعبر ليا بلوبوزي ديالو بلي شارج بوزيتيف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، الا بغيت مثلا ما نعتمدش على لي زيليكترون، بحال مثلا في تمرين شي مره ما كانش عاطيك مثلا بحال هاد الاهانه، غادي نجي نشوف انا الجينيراتور ديالنا، الارماتور اللي كيكون لي لو بول نيجاتيف نتاع الجينيراتور، كنعرف بلي راه كيحمل ليا لا شارج نيجاتيف، والاخر اللي كيكون لي لو بول بوزيتيف كنعرف بلي راه كيحمل ليا لا ان شارج بوزيتيف. اذا من البديهي باش تكون كيو ا بوزيتيف وكيو بي نيجاتيف مزيان.
الا غادي نكتبوا الاستاذ ديالنا بما ان الالكترونات تنتقل من ا الى بي، يعني من لبوس ا للبوس بي، فان لي زارماتور ديالنا غادي تكون واحد كيو بي اللي هو نيجاتيف و كيو ا اللي هو بوزيتيف. مزيان بيو بويسك لو سونس دو ديبلاسمون دي الكترون دو ا فيغ بي. دونك اذا السؤال واضح. عافاك باش ندوزو لواحد الاسئله اللي هما بساطين ولكن خصنا نضبطوهم اللي كيشكل لنا مشكل. اذا ركز معايا قال لك استنتج العلاقه بين كيو ا و كيو. شنو هي كيو؟ هي الشحنه تاع المكتف. مزيان. و كيو بي عاوتاني و كيو. اذا كيو هي الشحنه تاع المكتف. مزيان بيو ديتوير لا ريلاسيون انتر كيو ا و كيو. لا شارج ديال الكوندونساتور اي كيو و كيو بي. باش غنبداو سهله جدا. بحال هاد النوع ديال الاسئله غيحطوا لكم مثلا هذا الامتحان الوطني وغتبقى تقول لك فيها ويناسك ما قريناش هذا الشيء. لا سي محمد راك قريتيه غير ما بركزتيش مزيان. شنو غادي تقول الاستاذ؟ غادي تقول الاستاذ اوننا راه عندنا في التمرين شنو عندنا؟ نبداو بالكيو ا. كيو ا كيفاش دايره؟ لو سيني ديالها بوزيتيف واخا. الكيو بي كيفاش دايره؟ نيجاتيف. مزيان. شنو قرينا اخر؟ قريتي في الدرس باللي الكوندونساتور، هذا الكوندونساتور هذا المكتف قلنا كيكون في ارماتور بوزيتيف في ارماتور نيجاتيف. هذا غيكون في ارماتور نيجاتيف في البوست كيحمل ليا شحنه سالبه. حنا عندنا ثلاثه ديال الرموز، عندنا الكيو وعندنا الكيو وعندنا كيو. وحده هاد جوج فيهم كيكون واحد خاص بالبول مثلا بالبول بوزيتيف نسميو بحال حنايا كيو ا، والاخر ولا شرط واحد اخر كتكون كيو بي. اذا باش عندنا هنا من الكيو عندنا ثلاثه ديال الكيوات. عندنا هاد الكيو هادي الشحنه تاع المكتف كامل، وهاد كيو ا كتكون ديال هادي وكيو بي غتكون مثلا ديال هادي. اجاب هادشي باش ندير علاش حنا كنديطايو هادشي ساهله جدا. الشحنه تاع المكتف كتكون كتساوي الشحنه تاع اللبوس الموجب. اسمع مزيان جبد ودنيك. الشحنه تاع المكتف اللي كنرمزو لها بالكيو كتكون كتساوي الشحنه تاع اللبوس الموجب، لحقاش اللي خصها تكون موجبه. اذا كيتساويو. اذا غادي نجي نكتب له اذا كيو كتساوي ليا كيو ا. مزيان. دابا اجبنا هادي ساهله. هادي غنلبسو لها واحد التقشيطه غنكونو خيطناها لها. شكون هي التقشيطه؟ غادي نكتب له عاوتاني كيو مع ما يمكنش. دابا هادي الا كتبتها بحال هكا الاستاذ غادي يعدمني. علاش؟ لحقاش هادي كتكون سالبه وقلنا الشحنه تاع المكتف ديما خصها تكون بوزيتيف. اذا ساهله. شكون هي هذيك التقشيطه ديال اللي خصني نلبسها للكيوب بي؟ يعني خصني نرجعها موجبه. غادي ندير لها بحال هكا اللي هي القيمه المطلقه. عندك تسمع قيمه مطلقه تجبد عليها بشي جريه راه ساهله. اجي انت الا طلب منك المره الجايه الشحنه تاع المكتف وكنعاطيك الشحنه تاع وحده فيهم سالبه نتاع البوس سالب، اجي اردها له موجبه ونقول له هي الشريف الشحنه تاع المكتف. اذا ندوز للسؤال الموالي. اذا جمع عليك ما بيك قال لك احسب كيو ماكس، طلب منك تحسب الكيو ماكس. هاد الزواقه طلبها منك تحسبها. كيو ماكس القيمه القصوى لشحنه المكتف. كالكولي كيو ماكس لا فالور ماكسيمال دو لا شارج ديال الكوندونساتور. اذا دابا حنايا عارفين هاد الحجايه تاع ان الكوندونساتور كيبقى يتشارجا كيعمر حتى كيوصل للماكس ديالو. مزيان. اذا هما طلبوا مني باش نحسب الشحنه القصويه. ساهله. شي الا كنتي كتبع مع الاستاذ ديالك ماشي كتبع معاه غير عاودوك على المكتفات، عاودوك على الدرس ديال الار سي. غتقول لي استاذ اول حاجه باش نحسبوا الكيو ماكس خصني نكون عارف العلاقه ديالي. شكون هي هاد العلاقه هذه؟ العلاقه هي انه عندي اون سي كو ولا اون نعلم ان او لا لدينا اللي بغيتي تكتب له كتب له. شنو عندنا؟ كنعرفوا باللي التوتر ديال المكتف كتساوي ليا هي كيو على سي. سي كتساوي كيو على سي. هذه علاقه خصك تامن بها كما انزلت، لحقاش غادي يكون كتبان لكم مسكين الاستاذ في الدرس وانت ما ردلهاش البال. اش كيعني هذا الشيء الشريف؟ كيعني باللي الا كتبنا هذه ماكس حتى هذه كنكتب لها ماكس. الا كتبنا هذه في واحد اللحظه معينه، الا كتب لكم الاستاذ بحال هكا يو سي دو تي، شكون هو اللي كيتفاريا في لو طون؟ هي الشحنه. اذا هي كيو دو تي غتكون على سي. عندك تجي تكتب حتى هذه التي، لحقاش غادي يحكم عليك الاستاذ بالغباء، لحقاش الساعه ما كتغيرش. قلنا ثابته هذيك الساعه ثابته، قيمه ثابته. اذا انا الا بغيت نحسب الكيو ماكس جيب لي هذه هنايا. عيط شي واحد كيقرا في السبعه. اذا الكيو ماكس شنو راسهم كتساوي ليا؟ هي سي مالها مضروبه في يو سي ماكس. مزيان. دابا هذه العلاقه ديالنا. واخا دابا غتقول لي المشكل شنو هو؟ المشكل في يو سي ماكس. شوف القضيه كي دايره.
بسيطه جدا. هاد الاس سي ماكس حنا المكتب كيبقى يعني الطونسيون ديالو كتبقى تفاريات كتبقى التوتر ديالو كيبقى